يابا هاك وقعتك حبيبي، يلا اللي بعده تعال اتهم اتصال هاتفي وخر بعدين اخابر لك، يلا لا تلح بعد بالمخابره. تعال انت الثاني، تعال جيب عد اوقف عدل. على كيفك رئيس. اعطينا هاي مال عضلات اليوم، كلكم انا اصفيكم واحد واحد اليوم، ما خلوا واحد عاطل هنا. ولك هاي الزاجل ما يجانا، واخر الزاجل خرب القواد، مين جا هذا؟ لك هاي وين رايح؟ تعال. اطلع ابو الجيس، انا بالباب اطلع. يابا يا الموجود هنا طلعوا لي. هرب يومك ابو الجيس، بعد ما اجي يمك لو دنيا تنقلب، روح صاحبك تخبر. يابا السلام عليكم. وعليكم السلام صنديحة، جيت والله جابك، عندنا بطولة. يلا بطولة ما شني؟ ولك بطولة مال ماراثون. ولك ماراثون هاي ما اخذ بيها الاول انا، هي ما هو الشارك، انا المدرب. يابا انا ادرب ابوك، خليها وراي، انا ادرب، انا ما اخذ ماراثون الاول على البصرة. يلا ولي هسه وتعال باكر. يابا لقيت لك مدرب اليوم شقاق، يدرب انشيلوتي، حتى درب ريال مدريد، درب كل النوادي. شو اسمه المدرب؟ خلني اعرفه. إيه يابا هذا اسمه صنديحة. إيه يابا هسه اشوفك بطولات، اشوف البطولات ماخذ الاول على ايه حلو، حاجتي ده خوش مدرب. يقول لك هذا المدرب مدرب انشيلوتي ما ادري شو اسمه. يابا هذا اسمه مدرب ريال مدريد انشيلوتي بياريز، الاول على البصرة ماخذ، همه ماخذ كانكر همه. صنديحة بس انا ما يسمع انا برشلوني هو مدريدي ما يصير يدرب. يابا ترى ما يهم هو شلون ما كان، هسه ريال مدرب ابراهيم بوفيش. عطر الغالي. إيه، ارشاد عاشت ايدك، ارشاد انطلق، ارشاد انت يا ارشاد، ارشاد عاشت ايدك، استمر استمر. ايوه حقق حلمي. إيه. ارشاد خو ماكسي قبينا شو طايح هنا، انا بس تاكدك الصراحة. ارشاد شلونك؟ شنو نايم؟ ماي ماي بدعت امك ماي، راح اموت راح اموت، اريد الماي، ودع امي ودع اهلي خوالي عمامي ودعهم كلهم، راح اموت انا الله وياك راح وقف اموت. وقف قبل لا تموت. ايه هسه يلا روح موت براحتك. طيب. طاق صاروخ علينا. الغالي البتن روح عند الشعب. يلا طار 15 يوم من يومك يا ارشاد، تستطيع انت. عطر الغالي البتن روح عند الشعبية. ارفع ارفع، تشنج رياضة ماكو. هاي يقول لك اذا يتمرن لازم يجيب كلب يركض وراه. اي انا عندي كلاب، اي عندي هاي لوسي وهاي صلبوخ وهاي كلاب انواع عندي. لك هاي شنو صنديحه تربي كلاب واحنا ما ندري. عطر الغالي البتن روح عند الشعبية، هواية نريد نتونس بالقيم وياه اللعب الاصل المو تقليد. ولكم صعدت بطولة نهائي كاس العالم يوم ارفع راس العراق، شنو هذا الدراسيات جايبه لي؟ وين مجال بعد اخوك؟ مجال حبيبي مجال. وين هالكعب هذا من هاي؟ شوف هاي شنو الهدية الماء كان حداي مقطع، شنو السالفة؟ اي بعدين اخابر ان شاء الله، هسه انا داخل مسابقة بس ايش؟ تجهزوا، 1 2 10 ركضوا 2. عطر الغالي البتن روح عند الشعبية، هواية نريد نتونس بالقيم وياه اللعب الاصل المو تقليد. هاي شنو يا زبالة؟ ليش دبيت علي هاي؟ هاي شنو بعد بالمركز الثاني؟ خرب بيكم اي والله، خرب بالمسابقة. يلا يا ولد هنا وصلنا لنهاية المقطع، تابعوني على التليجرام قناتي دخلوا بيها، وتلقون تيك توك هم موجود، تابعوني اذا افتح بثوث دومية. يلا bye، like like حطوا المقطع.